الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم حنان خاطر. برحب بيكم في قناة افوكادو. هنعمل مع بعض النهاردة رز بلبن، رز بالحليب، طبق اللي كلنا بنحبه، بنحب نجيبه من بره ناكله في المحلات. هنعرف نعمله مع بعض ازاي في البيت ويبقى اطعم من بره. طبق الرز بلبن يتاكل في الصيف وفي الشتاء وفي اي وقت، الكل بيحبه. ان شاء الله يعجبكم. عشان نعمل الرز بالحليب او الرز باللبن هنحتاج 3/4 كوباية رز مصري قصير الحبة، طبعا لان الرز المصري غني بالنشا فمناسب جدا للطبق ده. هنحطه في 3/4 كوباية الرز مع 1.5 كوباية مية على النار يغلوا. اول ما يبدأ يغلي لازم نبدأ نستمر في التحريك علشان ما يتلسعش ويلزق في الحلة. نحرك لحد ما الرز يتشرب المية، يشرب سوائل المية كلها. التحريك ده هيمنع انه يتحرق او يلزق في قاع الحلة زي ما انت شايفة كده، ملزقش مننا. هنحط بقى 1.5 لتر لبن او حليب كامل الدسم. طبعا الرز ملزق في بعضه، هنبدأ نحرك علشان يتفكك وفي نفس الوقت ما يتلسعش. لما يبدأ يغلي نضيف 3/4 كوباية سكر. طبعا دي حاجة حسب التذوق، ممكن تزودي او تقللي. طبعا في المرحلة دي طالما بدأ يغلي لازم نستمر في التحريك ونهدي النار. هنضيف كمان نص كوباية قشطة او نص كوباية كريمة طهي او كريمة خفق. يعني هو الرز باللبن كل ما بنزود ليه الدسم بيدي معاكي نتيجة حلوة جدا ويبقى كريمي وجميل. هتحركي طبعا تقلبي كويس. بنجهز كوباية فيها نص كوباية حليب او نص كوباية لبن، بنحط فيها معلقة نشا ذرة كبيرة ومعلقة بودرة كريم شانتيه كبيرة برضو، ونقلب كويس ونضيفهم للحلة. هنقلب طبعا. الإضافة دي بتدي قوام كريمي وطعم جميل جدا للرز باللبن أو رز بالحليب. نقلب باستمرار علشان ما يلسعش مننا لحد ما يتقل. ممكن نضيف رشة ملح بسيطة جدا، دي بتظهر طعم المسكر على فكرة، مش هتحسي بالملح خالص. وكمان بنزود فانيليا يا إما سائلة يا إما سكر الفانيليا زي ما بتحبي. نقلب لحد ما القوام يتقل شوية. شوفي كريمي وجميل ازاي. طبعا لما نغرفه او نصبه في الاطباق هيتماسك، لما يبرد هيتماسك اكتر، يعني مش عايزينه يتماسك اكتر من كده. كده تمام. نبدأ نغرفه بقى في اطباق او بولات في كاسات زي ما تحبي. لازم يتغرف في ساعتها في الحال، والا يعني يمسك في بعضه في الحله، ما هيبقاش شكله مساوي وحلو. بتزيني بقى الوجه زي ما انت عايزه، ممكن تحطي زبيب، ممكن تحطي جوز هند مبشور، مكسرات، رشه قرفه، كله طبعا يرجع لرغبتك. لو تحبي تحطي طبعا في التلاجة بيبقى افضل، بيبقى جميل جدا وهو ساقع، بس حاولي تغطيه بستريتش علشان الوش ما ينشفش منك. يا رب الفيديو يكون عجبكم. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.